نساؤكم لباس لكم. انا غنترجمها الراجل بلا مراة عريان. اتفقوا معايا ولا ما اتفقوش معايا، هي الحياة بحال هكا، لان المراة واحد الحياة اللي ما كيعرفها غير اللي كيعيش بحسن وكيعيش بحب داخل الاسرة ديالو، هو اللي كيعرف معنى الحياة ما بينه وبين المراة. كيعيش بواحد الرفاهية رغم انه فقير، كما كانوا كيعيشوا والدينا الخبز واتاي وعايشين السعادة. وكاين اللي عنده ما عرفت اشنو، والله ما يعيش ديك السعادة اللي كيعيشها هذاك الفقير. انا ما كنديرش تمييز، وانما غير كنتكلم على السعادة فقط. يعني كاين السعادة داخل البيت، كتخلق السعادة مع الزوجة ديالك ومع الوليدات ديالك بوالو، ربما بابتسامة، ربما بمشاهدة فيلم، ربما حياة بسيطة، كويس ديال اتاي. والله العظيم انت كتحس بالفخر. يعني ناهيك على واحد الانسان اللي فيه واحد الطبايع غير صالحه، متسول فكريا، جيعان فكريا، قاسي فكريا، كيعيش محن وكيعيش ولادو في المحن والاسرة ديالو في المحن. فاحبابنا اصدقائنا متابعينا الاوفياء، الله يالف ما بين القلوب، والله يجمع الشمل، والله يجعل دائما هذا البلد بلدا امنا مطمئنا بقيادة محمد السادس نصر الله وايده. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله.